كان غطاي هموم. إيه لا كان انت ابن العارك شطين عمار، انت ابن العارك شطين عمار، انت ابن العارك شطين عمار، انت ابن العارك، شطين عمار، انت ابن العارك، شطين عمار، انت ابن العارك. يا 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 سيرنا ليهم نشكي ليهم وثاوبوا يردون نقوم. انا ما انا بس خيت عند دوام يمه، يصير العصر وافرش مكانه وداعت على انسد مشتهانه. الله. يراد يراد صوب النجف طرشان الداخية وانت مشى. يا ابويا. اوي اوي وعلى مشتاق لك يا عيني. راح سمعت سيوف ايش قد صوته حلو، هسه راح اسمعكم اصدقائي ايش قد اصواتهم حلوه. اول شيء زيون. لا، اول شيء محمد. لا، انت. لا. انت يلا. أوه، حلو. انت محمد، والله العظيم هالصوت حلو. اخ اخ يا اخ بو. الان يلا انت. انت. العصر. طب طب طب. لو ما تغرق عيونه وتنطفي عيونه. روح هناك، روح هناك، روح هناك. ما ولا حد من يحملون شيب اللي يحط هدم على. جابس وين؟ جابس وين؟ ايه. وخاصة إذا كانوا الشباب فاقدين. ايه. اسمع شو يقول، يقول لابويا وصفك لا تقطع ودوم مربين. مربي. الله. يا ابويا شباب احنا وبعدنا نغيب. وصفك وصفك وصفك. اخوته ها، اخوته ها، غمان وصارت رماية، غمان وصار رماية، غمان وصار رماية، غمان وصار ادبج، غمان وصار رماية، غمان رماية، غمان وصار رماية، غمان وصار رماية. لين دهن على طلابه طلق سيف من قرابه عاي سوى معه. شيله يا هيلي، شيله يا هيلي، شيله يا هيلي، شيله يا هيلي، شيله يا هيلي. لقيتني. ايه. يما فرشت وفراش وقعدتني. يا يما يا يما يا حجي يا يما يا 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 يما كل الهلا، يما كل الهلا، يما يما شلونه شلون الولد، طمنونا عنه يا الولد يا ابويا. يا ابويا شلونك يا بعد امك، شلونك؟ ما يما صوت. تقول له يما. والله. يما شلونك يا بعد امك شلونك. ايه يلا دبشه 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 مالتك، ايه يلا رباط رباط. إيه. احنا البي كي سي ومفرد ما بينا، احنا البي كي سي. ادبج ادبج، احنا ادبج. اي احنا اهل يا حساب سيف 28,500. خلينا نشوف ايش قد يوصل هسه، نشوف. اريد الكل يضيفه، والله يستاهل، الانسان بسيط ويشتغل بتيك توك، والانسان يعني حتى ما داخل مدرسة وصوته حلو، بلكت الله يسترزق من ورا صوته. الكل يضيفه. طبعا زيون صار له ساعة. يدور على المعجون، وهو المعجون ضامه لان ما بقى بيه، قليل، وهو يدور. زيون، شو تدور؟ بعد سويت بالغرفة زيون، اريد انام. شو تريد زيون؟ أسنان وين؟ يا معجون؟ هذا الاسود اللي جايبه وياك. يا اخي، ماكو معجون جوا بالحمام الا هذا، يعني شو تشوفون؟ هسه وين؟ هذا بس ما اعطي، ما باقي صار شوي. لي ساعة ادور عليه. لا، ما اعطي، ما اعطي، ما اعطي زين، ما اعطي، ما اعطي. لا، لا. يا اخي، ما اعطي، فتحه بس، فتحه وشو، والله ما ابي، بس شوي. صار لي ساعة ادور. مو ما ابي، شوي. اي، يلا فرج وطيني اياه. انتم ما تشوفون شيء، ما تشوفون شيء. شلون اسالك عليه تقول لي ما ادري؟ مو زين شوي، انا سنوني يعني لين ادخن وايد جاي صاير كل الصفر. شو راح خلصانه هي شوي. اي، مو ها كنت شويه ومحمد شويه وهذا شويه، بعد ضلبي ايش قد راح يخلي الفقر؟ راح يخلي قد؟ زين، خلي شويه وفرج، يلا وباع النتيجه. اي، ها هيك مسح وخلي، يلا. ايش بيك؟ باوع لي وفرج. ساعتين ادور. يلا فرج فرج، يلا. والله فقير، الله يجيب. شايف الصحة؟ سنونه صفر وكل ساعة طين طين، انا دخن ايسي، انا دخن ايسي، سوي السنون صفر. حبايب قلبي، طبعا هذا المعجون والله العظيم بدون اي شيء، باعوا له، معجون من الدخنة. اي شخص يدخن جقاير، انا بالنسبة لي جربته شخصيا لين ادخن جقاير، اي شخص يدخن جقاير ويصير عنده تكدس بالاسنان من جوا ومن فوق بين اللثة والسن، خليه يدخن. من اول مرة يدخن راح تشوف النتيجة واضحة كلش، لان هو اكثر شيء مع يعني الساعة يخلي. المدخنين، اذا استخدمته والله ما راح تندم، ويجي وياه همه ها. وداعت امي صدق بفرق. وداعت امي من اول تفريشه يبين، تبين الاسنان. انتعشت انتعشت. اي، هيك هو، ما اعرف شو مخلين بيه. افتح اسنانك، هاي اللي قعدت من الصبح اسنانك صفر، بدي اشوف شو سويت لك. يلا حجي، اذا تردون اطلبوا من ال page، تمام؟ بعد ما انطي لو يجي منو، وحق هو الله. يلا bye bye. لا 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 لا. اطلب، قلت لي راح اطلب. لا تستعجل. راح اطلب. وتعرف وتستعجل، يمكن بعدين انا ما اقدر. لا لا، اطلب حجه، اطلب، اكو page واطلب منه ويوصلون لك، وتوصيل مجانا وسعره مناسب. شو تريد؟ وحتى يسوي لك عليه عروض. من يا اخوي هذا ليش؟ كان روح اشتري، والله موتتني. اشتري بالسنون من بعيد، والله اضحك. عنده موهبة وصوت بس مظلوم، الله يشهد، يعني اللي يسمعه ينجبر يحبه. غني. ما اريد انزل. اسمع حمزة. يا رب ساعة حال، انت خلقتني غالي، خليني ابقى غالي. ما اريد اقل بنادم انا بشده. اوي. صام علي بوجه بابي يسد، ما عندي شي بينطمع. ما تعوفني وتقفل الباب، شلون طاق قلبك كريم وانا مريض؟ انت قلت. بت بالقاع قاع بت. قلت راح اروح هسه اجي. بت بالقاع، ظهري كله تكسر. نوب رحت. لا، رحت شوي وجيت. لا، تاخرت. جات اخذت تقفل الباب، تسأل علي. زعلت عليك بعد. ظهري تكسر. بعد ما احبك. ليش؟ لأن عفت نور رحت. لا لا، انت صار كيش ما تحبني. انت ما تحبني. جاي تسوي؟ يا جاي تسوي؟ على الستوريات تسوي. ايش فيه؟ شوف فطور. راح يدور، راح هلي هلي. اخوانها طرقة حج، ما ينقدرون. وزين، خوش قضى، فرحان فرحان. الله يطول بعمرك ان شاء الله. ليش؟ أموت. شو اروح لك يا بعد حيلي؟ عباس. ايش بيك ليش فرحان؟ انا اما خير من الله. والله على قولة هذا فجوا علي فجة كبيرة. فجوا علي استورية بنص ساعة راح يدخل 6000. الله يحفظك وصعد حبيبي 5 نور. K. تستاهل نور. حبيبي. أموت عليك وعلي. الله يوفقك ان شاء الله ويرزقك. طبعا هو الرجال كلش على نياته. يسلمك حبيبي. والله العظيم، ولا يقرا ولا يكتب، الله يسلمك. بس نزل لهم نعي هم هاي، يتفاعلون هاي وياك. قبل هاي. يا بعد حيلي حبي عافيه. مرحبا حبايب قلبي، شلونكم؟ طبعا اريد اقول لكم شيء، مو شرط اللي عنده فلوس او عنده منصب او عنده جاه وجه يحسدونه. اكو ناس بيهم مرض، يعني اذا يشوفون الناس تحبك وملتمه يمك يضوجون ويحسدوك ويغارون. يعني مو شرط انه اللي عنده فلوس ينحسد، حتى هاي محبة الناس ومحبة اصدقائك الك الناس تحسدك عليها. عجيب بالقرآن. هلا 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 يما، هلا ولا قول تنبش، هلا امك هالفرفش. ايش بيك؟ ايش بيك؟ ايش بيك كريم؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ سبحت دائما. سبحتي سبحتي بالله. خليت ريحه، ليش ذبيت مي علي؟ خليت ريحه؟ والله تعال خلينا نشم عطرك. مو حلو عطرك. تعال مخلي عطري الاسود. ابو التوصيل وصل. هلا ولا قلت انت عمية، جيب لنا عمية، هلا جيب لنا عمية، هلا جيب لنا عمية، هلا جيب لنا. يلا حبيبي ماكو حساب، ما نبي. هذا كريم حواس. ايش قد طالبين؟ هذا حساب $100 حجي. قلت له العروس حتى لو ببيتي. فلوس؟ مريت العب. ايش قد حسابك حبيبي؟ حاسب.